أنا اسمي خلف أحمد المحمد. تولد كشكية 1987. الحمد لله متجوز. تجوزت تقريبا بعد التخرج بفترة. عندي الحمد لله من فضل الله ولدين وبنتين الحمد لله. مستواي التعليمي طبعا أنا حاصل على شهادة بكالوريوس ب 2007. 2012 خريج كلية اقتصاد قسم إدارة أعمال. تخرجت بال 2012. اشتغلت بمجال التعليم، مدرس معلم صف فترة. بعدها اشتغلت بنفس الاختصاص بمكتب حوالات مالية والسياحة. كنت مسؤول عن قسم حوالات مالية خارجية، وبالإضافة المكتب هو كان فيه مكتب سياحة طيران وما طيران. هاي فترة 2012 تقريبا لل 2013 أو أكثر. أيام التنظيم كانت أغلب الأعمال أعمال حرة، يعني حسب المتوفر، أي شغل متوفر كنت أشتغله. أعمال حرة بشكل عام. آخر فترة من أيام التنظيم كان عندي، كنت أعمل دورات خصوص العدد من الطلاب تلاميذ كانوا موجودين عندي بالمنزل، أعمل لهم دورات تقوية ودورات خصوصي. كون التعليم هنا انهار، ما كان في لا تعليم ولا في المدارس، كانت خالص المدارس واقفة على أيام التنظيم، عدا أنه المدارس كانت موجودة في العراق فقط لا غير. بالنسبة للمناطق هنا الموجودة أو الولايات هي اللي تابعة لسوريا ما كان فيها تعليم بشكل نهائي. أنا مقيم حاليا كإقامة مدينة الكشكية، وعندي إقامة ثانية أو مقيم إقامة ثانية مدينة السوسة. هم عندي متنقل ما بين مدينة السوسة وما بين مدينة الكشكية بحسب العمل، كونه طبيعة العمل تفرض علي أنه ما أكون موجود بمنطقة، يعني ضمن حسب العمل وفرص العمل أنتقل من منطقة لمنطقة. أنا أتذكر إحنا كنا نازحين منطقة البحرة فترة، رجعنا بآخر شهر 11. بعدها بشغلة شهرين، شهر 1 بداية سنة 2015 شهر واحد تقريبا الدنيا شتوية كانت، اعتقلونا، تم الاعتقال. أتذكر أني تم اعتقالي الساعة 2 بالليل، الساعة 2 بالليل تم اعتقالي. كنت نايم، اجت فجأة اسمع الصوت سيارات والصوت شوشرة داخل الغرفة. أنا ما دريت أنهم داخلين علي. رموني بالأرض، سطحوني، ربطوني بشماق لي ورا لفهم يديني، ربطوني بشماق وشالوني وطمشوني. عدد السيارات من الصوت تقريبا شي 4 بكامات وفان، يمكن هم 4 سيارات. أو شالوني من البيت وطلعنا نزلنا نزول باتجاه المي، باتجاه سرير نهر الفرات. الشارع اللي كان نازل على حارتي يكمل باتجاه نهر الفرات، مشهم باتجاه نهر الفرات، حاصم بالقرية وردوا ورجعوا وطلعوا مطلوع باتجاه الحاوي. كم شخص جاءهم؟ تقريبا يعني ما بين 10 و15، اغلبهم ملثمين وملطمين. اللهجة ما بين لهجة عراقية وحلبية، ما بين لهجة عراقية وحلبية ولهجة ديرية يعني شاوية، لأنه بي أشخاص معاهم، أشخاص هذول مصادر المعلومات يكونون معاهم متواجدين، هذول كلهم من المنطقة.
كان التنظيم دخل المنطقة بشكل مفاوضات أو بشكل اتفاق ما بين الفصائل اللي كانت موجودة بالمنطقة وما بين تنظيم داعش. تم الاتفاق ودخل التنظيم المنطقة. استلم التنظيم أواخر شهر رمضان من 16 رمضان إلى أيام العيد. ثاني يوم العيد تم ضرب مقرات تنظيم داعش من قبل الفصائل الموجودة بالمنطقة ومن قبل العشائر الموجودة أو أبناء العشائر. ضرب مقرات تنظيم داعش في المنطقة، منها مقر البلدية، وفي مقر ثاني تم ضربه ثاني يوم بالعيد أو ثالث يوم بالعيد على ما أذكر، ثالث يوم بالعيد أو ثاني يوم، يعني المعلومة بس هي خلال أيام العيد، يعني ثالث يوم أو ثاني يوم بالعيد تم ضرب مقرات تنظيم داعش من قبل أبناء العشائر والفصائل الموجودة. راح قتلى من التنظيم خلال ضرب المقرات الموجودة. انسحب التنظيم انسحاب كامل هالفترة هاي. حشد التنظيم نفسه ودخل المنطقة من منطقة الجردي باتجاه منطقة تشعيطات. حشد قواته وبلشت المعارك بداية من منطقة الجردي. أخذ منطقة الجردي، دخلوا منطقة الجردي، دخل داعش منطقة الجردي. بعدها بلشت المعارك بمنطقة تشويط ودخل التنظيم داعش منطقة تشويط بداية. وبعدها بلش المعارك على أطراف مدينة أبو حمام. دخلوا مدينة أبو حمام الأطراف الأحياء أبو حمام، كثير من أحياء أبو حمام. تحولت المعارك من اتجاه، هي كانت المعارك من الاتجاه الغربي بسرير النهر. بلشت المعارك من الاتجاه الشمالي أو من بادية الأشعيطات. بلشت قوات التنظيم داعش تدخل منطقة تشعيطات من عند بادية تشعيطات، معروفة بالسكة الحديدية أو الجسر السكة الحديدية. بلشت عندها المعارك، أخذوا الحاوي، أخذوا مناطق أحياء، أخذوا أبو حمام، وصلوا الشارع العام تقريبا، وصلوا المنطقة أو ما يعرف بسوق القهاوي أو القهاوي بين قوسين. بعدها نزحت الأهالي نزوح كامل خارج منطقة تشعيطات المعروفة أبو حمام كشكية قرانيج. نزحت الأهالي باتجاه الشرق، باتجاه البوكمال وقرى البوكمال والعراق. بعد طبعا هو بلشت الاعتقالات بهالفترة هاي من خروجنا من منطقة تشعيطات وإعلان منطقة تشعيطات منطقة عسكرية. بلشت عمليات المداهمة. بداية كانت اللي ياخذونه يصفونه تصفية ما يرجع، يعني فورا ياخذونه أو كل اللي أخذوهم بفترة نزوحنا أو تواجدنا خارج منطقة تشعيطات ما حد رجع منهم، يعني ما بين مفقود وما بين قتيل، يعني شيء منه جثث وشيء منه لسه عمال لقاله جثث. بالنسبة إلي أنا كتهمة كانت هي تهمتي يعني بين قوسين فزعة عشائر، لأنه أنا كنت متواجد خلال فترة المعارك ما بين داعش تنظيم داعش وما بين أبناء عشيرة تشعيطات. أنا كنت متواجد بالمشفى، هي مشفى خلف العليان، هي المشفى تخصنا إحنا، مشفى خاصة بينا، مشفى خاصة. أنا كنت متواجد وكنت أقوم بعمل إنساني مسعف. هالجرحى تجي أساعد الأطباء الدكاترة الممرضين. أنا طبعا مو اختصاصي لا تمريض ولا طب ولا، بس أنا كنت مسعف أو مساعد بهالفترة هاي موجود بالمشفى، كونه الوضع كان وضع سيء أو وضع مأساوي بالنسبة للمصابين والجرحى طبعا أنا شالوني قلت لك الساعة 2 بالليل، المدة اللي هي بالشارع حاصم بها ما يقارب ساعة تقريبا. بعدها طلعوا باتجاه البادية أو باتجاه الحاوي، احنا منطقة معروفة عندنا أطراف القرية من الشمال من عند البادية معروفة منطقة بالحاوي. دخلوني على مبنى
مؤلف من طابقين تقريبا. أول ما دخلوني طبعا إهانات لفظية منها كافر مرتد، من هالإهانات، هاي إهانات لفظية. بعدها بلشوا دشروني بعد الإهانات اللفظية، وهاي دشروني فترة 3-4 أيام، أخذوني علقوني يشبحوني. وبعد ما شبحوني طبعا السؤال ما وجهوا لي أسئلة خالص نهائيا إلا ما بعد ما شبحوني، علقوني، عذبوني، بلش التعذيب وأساليب التعذيب، وضربوا إهانات لفظية. بعدها نزلوني خذوني على المحقق. السؤال كان ليش كنت متواجد بالمشفى، وشنو عملك بالمشفى، ولأي جهة تابع، ومن أي جهة أنت مدفوش. والتهمة هي، وآخر شيء صفت التهمة أنه فزعة عشائرية. السجن كان بناية طابقين، مدخل رئيسي، باب كبير. السجن كان ديوان، غرفة ضيوف ديوان، وصالة، و3 غرف. السجن كان طابقين. إقامتي كانت 23 يوم، إقامة بغرفة، هي غرفة وحيدة، إقامتي بغرفة وحيدة. إلا خلصت هالإقامة هاي 23 يوم تقريبا، يعني كان فترة السجن هي 23 يوم. الجو كان يعني مثل ما تقول احنا كنا عايشين، واغلب المسجونين او المعتقلين، هو جو يأس، خوف. اول شيء مجهول المصير، انت خلص من صرت عن تنظيم داعش، انت مجهول المصير. يعني ابسط شيء انه يذبحونك، على أقل تهمة إنه يذبحونك. من خلال فترة اعتقالي من البيت للسجن وجهوا لي كذا تهمة من خلال الألفاظ الأغلاط اللفظية، مثل ما تقول مرتد، كافر. فكانت حجتهم وذريعتهم على السجناء والمفقودين، على السجناء والمعتقلين، إنه أنت كافر، أنت مرتد، والذبح، وجايينك وجهز حالك تنذبحك. وهاي ونفسياتك، أغلبية نفسيات السجناء كانت نفسياتهم متحطمة منهارة، لأنه يعرف مصيره بالأخير راح ينذبح. وطبعا مقسوم السجن مقسوم سجانين ومحققين ومسؤولين الخدمة واللوجستي، هذول المسؤولين اللي يجيبون الخدمات اللوجستية، الأكل والشغلات وهالأمور هاي. السجن كان سجن الحاوي، اسمه سجن الحاوي، سجن الأمنيين بالحاوي. أغلب النشاط هو النشاط الموجود والشائع هو النوم. أغلب فترات السجن تقضي فترتك بالنوم، تحاول تخلص الوقت إنه فترة تكون نايم. والنشاطات الثانية تقعد، إحنا بأشخاص 2-3 نعرف بعضنا، نقعد نسولف بشكل عام، مواضيع متنوعة، يعني مي محدودة موضوع. تقريبا هاي. خلال تواجدي بالسجن كحالة وفاة بالسجن ما سمعت، أما بي حالات التعذيب، نسمع أصوات التعذيب. الأشخاص اللي يأخذونهم طبعا بأشخاص تهم، هم قلت لك بي قاتل منهم، القاتل من التنظيم، هذا كان وضعه غير هذا كل يوم ينامون على راسه. إذا مو يوم يأخذونه يشبحونه ويضربونه ويعذبونه، كل 2-3 يوم. فالأصوات التعذيب، وأصوات كنا نسمع أصوات التعذيب، أصوات الضرب، أصوات الإهانات اللفظية. أما كحالة وفاة ما سمعنا، لأنه كحالة وفاة اللي يريد لا، بأشخاص طلعت من السجن وما رجعت، احتمال يكون صفوه بغير مكان، أو خارج السجن، أو حولوه على سجن ثاني، أو حولوه على استتابة. أشكالهم تقريبا هم يعني تقول
متوسطين القامة كوجه أو كصفات ملحوظة ما، لأنه أغلبهم مقمشين ومقنعين. أما متوسطين القامة جنسياتهم ما بين عراقيين وحلبيين وشواية، يعني أبناء المنطقة وريف دير الزور وريف الرقة والحسكة أغلبهم شواية وعراقيين. المحققين هم عراقيين، المحققين الموجودين هم عراقيين. الحلبية أغلبهم كانوا مهام الحلبية هم مهام اللوجستيات والأمور الإدارية داخل السجن، والمداهمات هي المداهمات تطلع دورية كاملة، من ضمنهم هذول الشواية المخصصين بأبناء المنطقة، لأنه يعرفون البنية الجغرافية للمنطقة ويعرفون الأشخاص بأسمائهم، يعني هذول مصادر المعلومات. يعني هو تقريبا كان عدد المعتقلين يعني ما يقارب يعني تقريبا حول 10 على ما أتذكر. شعيطات احنا كنا يمكن 3 هكذا تقريبا الموجودين من الشعيطات أو أكثر، يعني بأشخاص أنا ما أعرفهم يعني أو شيء، يعني هم شعيطات بس أنا ما أعرفهم. تعرف أنت العدد السكاني لشعيطات عدد كبير، ما احنا كنا موجودين 10 تقريبا، أكثر من 10 بشوي، 10 11 إسلام. احنا موجودين 3 شعيطات، يعني تعرفنا على بعضنا ونعرف بعضنا. بالنسبة للسجن الحاوي ما كان فيه تمييز أو فيه رشاوى أو شيء، لأنه أغلبين المتهمين هم المتهمين من أبناء عشيرة شعيطات وكلهم من المغضوب عليهم، فما كان فيه تمييز، يعني كلياتهم كان وضعهم سيء. وبي من المنطقة الثانية من منطقة مناطق ثانية مثل الجردي وما جردي. أما أغلب الموجودين هم من الشعيطات، ووضعهم يعني وضعهم سيء، ما في لا تمييز بين هذا ولا تمييز هنا، الوضع كله وضع سيء بشكل عام على كل المسجونين. هسا كعلاقة بيننا كمسجونين احنا هي المصاب واحد نعتبر، أو الألم واحد والمصاب واحد، فكنا بتعاطف بين أشخاص. أما بشكل شخصي أو بشكل عام كل من ملتهم مصيبته، لأنه الموجودين إحنا كل من شايل هم نفسه، خايف بالأخير، يعني لأنه أكثر ما يأخذونك مرات يأخذون أشخاص ثانيين على أنه تهم أكبر، منهم كانوا مقاتلين التنظيم متواجدين بجبهات القتال، كانوا يأخذونهم على التحقيق نوبات كل يوم أو كل يومين أو كل 3 أيام، ويضربونهم يشبحونهم، يأخذونهم يعذبونهم نفسيا، يحط الساطورة على حلقه على راسه، يهددوا بالذبح ورد يجيبونهم. فما حد فاضل حدا صراحة، يعني كل واحد ملتهب نفسه وبس يريد يخلص. خلاص اذكروا لنا اسماء الشباب اللي كانوا معنا. أنا أتذكر كان معانا أم روحة الحمد أو أم روحة الجاسم، واحدة من الأشخاص اللي كان موجود بنفس التهمة، كونه كنا أنا وياه متواجدين بالمشفى بنفسها، هاي أنا وياه نفس التهمة ونفس الاتهام. وكان معانا شخص اسمه نواف العلي. هذول الأشخاص المعروفين ولا أعرفهم. شلون كانت علاقتكم مع السجانين؟ كانوا السجانين يتغيروا ولا بي علاقة مختلفة، معاملتهم مختلفة؟ يعني في سجان يجي معاملته كويسة معكم، سجان يجي اللي يجيب الصفة الأشياء تختلف. شلون كانت شنو كانت الجنسيات؟ السجانين كانت العلاقة ما في علاقة من الأساس. فوراً السجان كان يجي أول شيء يفوت عليك، أول ما يبلش محاضرة على مرتدين كفار من هالأمور هاي أي سجان يجي منهم يبلش فهم كانوا منظورهم هم السجانين، نظرتهم لنا نظرة دونية، كوننا إحنا مسجونين
وإنه التنظيم زارع فكرهم وفكرهم هم كفكر إنه إحنا كفار ومرتدين ما تحق علينا لا الشفقة ولا المعاملة الجيدة. التعذيب يعذبونك على الباب، يرفعون مثلا يمسكون اليدين لورا ويربطونها على بعضها بحزامة بيضة، هاي تبع بحزامة بلاستيكية، وهم يربطون الرجلين على بعضهن بحزامة بلاستيكية، وبحبل يربطون الإيدين مع الرجلين وينهضوننا. كان ما شخص من الأشخاص ينهضوننا تقريبا ما يقارب عن الأرض متر أو متر ونص، وبخرطوم شايلينه، هذا الخرطوم تبع الصحية الأخضر. ضرب خيو، تعرف أنت ما يهمه وين ما يجي الصواب يجي. ها كم عددهم الأشخاص؟ تقريبا 2 أو 3. بعدها تدخل على يجيبونك بعد ما يخلصون التعذيب يدخلونك على المحقق. المحقق قاعد على اسفنجة على وسايد مرتشي، تدخل تثني على ركبك، تقعد مطمش العيون، شخص من هين وشخص من هين، ويسألك وتجاوب. أي إجابة ما تعجبهم يا تشف يا طبعا أنت مطمش، يعني الشخص اللي يدخلونه أنا دخلت مطمش، المحقق ما شفته ولا يخلونك تشوف المحقق، بس من لهجته أنا عرفت أنه عراقي. فرضوا عليك عقوبات مثل أعمال صخرة، تنظيف، غيرها بخلال فترة تواجدك في السجن؟ فترات السجن ما كانوا يطلعونا برات الغرفة خالص، وأعمال صخرة والصخرة ما بي، هو المبنى جاهز وكان المبنى المجهزينه جاهز ما يحتاج. الغرفة أصلا من الغرفة على المحقق، من الغرفة على التعذيب على المحقق، بعدها من المحقق على الغرفة، ما تخرج لا على الساحة لا على شيء. لا التعذيب كان يشمل كل السجناء خلاص ولا ناس وناس؟ كل شيء دخل السجن يتعذب وحسب جرمه وحسب تهمته. حد علمك أو خلال تواجدك في السجن حدا مات تحت التعذيب اللي تعرف أسماء أشخاص عدموا في هذا المكان أو تم تعذيبهم حتى الموت؟ أشخاص ما سمعت أشخاص ماتوا إلا إذا بي غرف، لأنه هو صار السجن 3 غرف، بس أنا خلال تواجدي بالسجن ما سمعت إنه شخص مات بالتعذيب أو تحت التعذيب. الأشخاص اللي يريد بعد ما المحقق يحكموا يحولونه على سجن ثاني حسب جرمه، يحولونه على سجن ثاني، من السجن الثاني يجي القاضي ويصدر به الحكم، يا إعفاء يا قصاص. طبعا بالسجن هذا ما كان، السجن هذا مرحلة أولية للتحقيق وسحب الكلام. أنا تحقق معاي مرتين خلال تواجد 23 يوم، هي خضعت للتحقيق مرتين. أول مرة تحقيق طبعا مع التعذيب أو بعد التعذيب، تم التحقيق معاي بعد التعذيب، وكان أدلتهم جاهزة، وثائقهم وثائق الاتهام جاهزة، أنه كان مقطع فيديو مصور بفترة تواجدي بالمشفى، انه اجاهم عندهم مقطع فيديو مصور انا كشخص ومعي اشخاص موجودين بهالمشفى بهالمكان خلال فترة المعارك وخلال ما كانت تجي الاصابات على المشفى. فمن اول ما دخلت المحقق بعد التعذيب والضرب قال هيا هذا مقطع الفيديو وما يحتاج تنكر وما يحتاج شيء، انت متواجد بالفترة خلالها. طبعا أنا كانت تبرئة تخصني، أنا كنت أبرر تواجدي بالمشفى أنه كان عندي حالة مرضية أو حالة إسعافية لواحد من أبنائي أو أخوتي، فكنت أبرر لهم بالتحقيق الأول أنه أنا كنت متواجد، أنه رحت أسعف أخوي
أخوي مصاب، ورحت أسعفه على المشفى، وتم تصوير الفيديو خلال تواجدي بهالفترة هاي. بالنسبة أني سألوني بشكل عام عن الأشخاص الموجودين، القادات والفصائل، فصائل الجيش الحرة كانوا موجودين بشكل عام. أما كونه أنا ما كنت تابع شو اسمه الفصيل، يعني ما تعمقا بالأسئلة، لأنه أنا هي تهمتي أنا كنت متواجد بالمشفى وكنت إسعافي فقط أساعد هالناس تجي مصابين. أنا ماني تابع يعني ماني تابع الفصيل أو فصيل مقاتل يعني، فما تعمقا بالأسئلة معاي بخصوص القادات الموجودين أو قادات الجيش الحر أو قادات التنظيمات الأخرى. الأسئلة كلها كانت أسئلة يعني بالنسبة للموجودين العساكر والقادات التابعين للحر، هم الأشخاص معروفين، هم يعرفونهم وكل الناس تعرفهم. خلال فترة التحقيق ما كانت في أي مساومات، لأنه أنا ما هم منظورهم أنه أنا ما عندي هالمعلومات اللي تفيدهم أو المعلومات اللي راح تنفعهم. أول شيء كوني أنا شخص مدني، ماني شخص عسكري، ماني تابع لأي فصيل عسكري كان موجود، سواء يعني أنا شخص مدني فقط، كنت مسعف ومتواجد بهالمشفى، فما كان في تساوم أو صفقات من هالنوع هذا. عرضهم عليك انك تبايعهم وتطلع بالسجن؟ عرضهم علينا بعد إحالته طبعا، مو بالسجن، عرضهم المبايعة بعد انتهاء فترة التحقيق وفترة إقامتي 23 يوم، آخر فترات تواجدي بالسجن، كونه أنه تهمتي هي يعني اعتبروها أنه يعني مي ذات أهمية بالنسبة لهم، فكانوا مستقطبون. عرضهم علينا مبايعة، تبايع تنظيم الدولة، تكون جاهل منها الأمور هاي، الأمور الأمور مثل ما تقول التشجيعية، يشجعونك إنه إحنا نقاتل المرتدين، مرتدي البككة، النصيرية، الروافض، شو اسمه اليزيدية. الغرفة كانت غرفة تقريبا بيها لمبة واحدة، أتذكر شغلين لمبة واحدة، يمكن حتى ممنوع حتى تطفيها تظل شغالة. كانت مادة وبطانيات ودواشق اسفنجية وسايد. النظافة ما بها النظافة، أمور النظافة يعني تعرف أنت سجن، سجن. النظافة تعتمد أنه أنت نظافتك الشخصية ونظافة الشباب المعاك وتنظفون هالغرفة بس، هاي موجودة. كالصحية وعلاجات وشي ما كان موجود علاج، ولا كان في لا علاجات إسعافية ولا طبية ولا أي شيء. هاي بالنسبة للعلاج. بالنسبة للأكل خلال تواجداني بالفترة هذيك، كان الطعام أغلب طعامنا هو يجيبونه من برا، يعني صندويش فلافل، وجبة أو وجبتين بالنهار، وجبة تكون الساعة 11 الظهر، وجبة تكون الساعة 4 العصر أو الساعة 5، وجبتين صندويش. مرات يجيبون لنا مثلا الغداء برقل ولبن، ويجيبون لنا المسا صندويش، يعني هاي تقريبا هذا الأكل. يعني يشمل اليوم وجبتين فقط؟ ايه، الساعة 11 والساعة 4 أو الساعة 5، الساعة 5 المسا والساعة 11. إذا كنتم تطلبون شيء من ناحية النظافة أو الصحية أو الأكل، كانوا يلبون طلباتكم ولا ما حدا يرد عليكم؟ خلال تواجدنا بالسجن، أول شيء إحنا كأشخاص ما عندنا القدرة أن نطلب. واحد جايبينه على السجن وما يعرفين متى يذبحونه، إيش يطلب؟ والله ما يطلب كل شيء. هاي نقطة خلال فترة تواجدنا بالسجن.
وأمور مطالب وما مطالب ما بي أصلاً. السجان إذا يجي من عند فتحة الباب، من يفتح فتحة الباب يا مرتد يا زنديق. كان في أمراض منتشرة بالسجن مثل الإسهال، جرب، دمر أو غيرها؟ هسا كان بي جرب وسهال ما لاحظت، أما تعرف أنت كونه بي قمل من هالأمور هاي. الفترة هذيك الدنيا شتوية، كان زكمة وما زكمة، هذا المرض الشائع بالفترة هذيك. هي الألفاظ كلها كانت جديدة علينا صراحة. هي منها مرتدي أشعيطات، كفار أشعيطات، يعني صراحة أخرجونا من الملة، يعني ما كانوا معتبرونا لا أحد مسلمين. هاي أغلب الألفاظ كلها على السياق هذا، ألفاظهم كلها على السياق هذا: كافر، مرتد، زنديق، من هالأمور هاي. أتذكر اسم واحد أبو قريب كان هو أبو قريب البانياسي، يمكن كان لقب من الألقاب، هم كلها ألقابهم أبو فلان، بس أتذكر أبو قريب البانياسي كانوا مسيحون أبو قريب البانياسي، يعني كونه يعني أتوقع هو المسؤول إداريا عن هالمجموعة هاي أو عن السجن، كما كان مسؤول إداريا. يمكن أبو قريب البانياسي هو أكثر ما يصيحون الشيخ أبو قريب. هسه خارج السجن بالحياة العامية بشكل عام، خلال تواجدنا خلال فترة التنظيم، التسميات كانت تسميات كثيرة. منها كان عندنا تسمية أبو صهيب العراقي، المسؤول هو عن المنطقة ومسؤول عن الاستتابة أو مسؤول عن الاستتابة الخاصة بتنظيم داعش أو بالخلافة الإسلامية. أبو صهيب كان هو مسؤول التنظيم، أبو صهيب العراقي. كان عندنا أشخاص كثيرين، كان أبو محمد الشامي، وكان شو اسمه أبو العدنان، وكان كان عندنا أسماء كثيرة. كان قلت لك أبو قريب البانياسي، أبو قتادة، أبو عتيق، جريج، أبو الفاروق، أبو المعتصم. طبعا أنا انعرضت على القاضي وسولفهم قدموا هم الإفادة الموجودة عندهم، وسألناني. قلت له صحيح أنا كنت متواجد بالمشفى خلال فترة التواجد بالمشفى خلال تصوير الفيديو، إنه أنا كنت أسعف أخوي، هو أخوي صغير كانت عنده حالة مرضية معينة ورحت أسعفه. وتصوير الفيديو تم تصويره خلال تواجده بالمشفى. أنا ما كنت لا مع هذول ولا مع هذول مثل ما يقولون، أنا كنت مريض، عندي شخص مريض يخصني، رحت أسعفه على هالمشفى. طبعا سألنا القاضي، طبعا هم المحققين قالوا هذا كان موجود مسعف. أنا انكرت هالشي، قلت له أنا قلت هالشي تما يضربوني بالتحقيق وتما يعذبوني، تما طول علي مدة التعذيب ومدة الضرب والإهانة، لأنه بي إهانات وضرب بالسجن. طبعا بعد ما حكيت للقاضي، قال القاضي دحج على المسؤول هو المحقق والأمنيين، قال أنتم مفروض الشخص هذا من جايبينه على السجن ولا على المعتقل، الشخص هذا ما عليه ممسك ولازم اليوم فورا تخرجونه من السجن. هذا السياق جملته. أو قال الشخص هذا عليش جايبينه، الشخص هذا عليش جايبينه، لا قاتل ولا له شغل فصيل أو جيش أو شيء، ولا قاتل التنظيم، عليش جايبينه؟ لازم تطلعون اليوم.
وبالفعل طبعا خذوني حاصم بي حوصة شي ساعة ساعتين مقمش العيون، وحشلوني بمكان خيوه يمكن أتذكر على جسر العشارة، حتى مو بالقرية، رموني على جسر العشارة وقالوا لي روح. إيش أنا صارت؟ طلعوني تقريبا قبل الظهر يمكن. طبعا هي القاضي جاء اليوم وبيتونا الليل مثل ما تقولوا، طلعونا الصبح حاصم بي يرموني على جسر العشارة تقريبا الساعة 10 هيك 10 الظهر. مطمش خلال فترة هاي الحوصة بالسيارة وكذا، مطمش عيوني. لما ردت تنزل شالهم فكوا مديني وقالوا لي خلاص روح. وحدرت من السيارة أول ما قعدت على الجسر. تعرف أنت 23 يوم بدون شمس بدون ضوء، دخت. قعدت أخذت نفس، شغلت ربع ساعة نص ساعة كذا، قامت تجي سيارات، أشرت السيارات لما وصلت القرية. هو صراحة أنا ما كنت حالة توقع، لأنه هم وقت كان التحقيق والتعذيب أنه مرتد وأنت دخلت بالناقض الثامن ومن هالأمور هاي خيو. فقلت أنا مستحيل، يعني مذبوح يا مذبوح. طبعا خلال بعد ما القاضي حكم بإخلاء السبيل وخذوني خيو خلال فترة وحوصتي بالسيارة، طبعا توددوا لي قالوا لي يا شيخ سامحنا ولا تواخذنا يا شيخ، واحنا غلطنا معاك وسامحنا يا شيخ. من هالأمور بلشوا يعتذرون خلال الفترة هاي. بعدها رموني على جسر العشارة ومشوا مدشروني. وقت وصلت البيت طبعا أهلنا تفاجئوا من ذهلهم خيو، وكلها استغربت خيو. ظليت تقريبا شغل الساعتين 3 فترة كان كلها الناس مذهولة، والحمد لله. بالنسبة للتنظيم أو الداعش ما بزيارات بعدها، إلا أنه صارت مداهمة على الحارة خيو، وخذهم شخص ثاني وقت كنا موجودين خيو. فرحت تاني على مكتب الاستتابة، اطلبونا للاستتابة، وقمت راجع مكتب الاستتابة. سويت دورة استتابة؟ لا، خلال أول ما رحنا كان بي من كثر العدد الموجودين بالمركز الاستتابة، طبعا أخذونا من الصبح، طلبونا ورحنا من الصبح للساعة 11 بالليل، وآخر شيء طردونا ما أخذونا. خذهم عدد محدد والزاد خيو قالهم يلا تراجعون الأسبوع الجاي. راجعناهم الأسبوع اللي بعده، هم كان العدد الموجود داخل مركز الاستتابة ضخم، هم زاد أجلونا. رجعنا المرة الثالثة، سولفنا، وكان المحقق تونسي، خلال سوالفنا وحكينا بلش يتهدد علينا من هالأمور هاي، ورفعنا استتابة. جاء كان واحد من الميادين يمكن اسمه، هو مسؤول عن مكتب الاستتابة أو الشوفير الفان، هم العدد ما كفى ورجعونا. أما التونسي خلال تواجدنا بالمكتب قلط علينا بالألفاظ وحولنا، زاد على منين بس ما طولنا ساعتين، خذونا تحقيق ساعتين. على نفس السجن ولا غيره؟ لا، السجن بالميادين، مقرر الاستتابة كان بالميادين، مو هنا داخل، هناك بالميادين أخذونا ساعتين. أما السجن بالتحديد ما ندلوا إنه حاصم بينا، أخذونا الساعتين سؤال وجواب وإهانات وضرب، وبعدها رجعونا على مكتب الاستتابة، لأنه قالوا أنت ذاكر بقوالك هشذانة ورديت انكرتها. ليش انكرت؟ أنت بالمرة الأولى قلت كذا وهسه تقول لي لا. فصار هشذانة، أخذونا شي ساعتين تقريبا أنا وشخص ثاني.